رسالة لاخوتي الناويين يحتفلون براس السنة: اذا ما عندك انجاز وعندك نجاح لا تحتفل، ابقى قاعد ببيتكم. بس اذا عندك نجاح وعندك انجاز وفدت المجتمع، لا، اطلع ونحتفل سوا. اني مذكر وليس ناصح، اني اخوكم. اخوتي العاطلين عن العمل، لازم تنتبهون عن نفسكم، العمل موجود. السنة تجي ان شاء الله. اريد من اخوتي اللي ما عندهم انجاز وعندهم نجاح، لازم تخلون هدف عندكم، تخلون نجاح عندكم، توعون عن نفسكم حتى السنة تجي نحتفل سوا ان شاء الله، لان انتم قد النجاح ولازم توعون عن نفسكم. اخوتي الطيبين، الله يوفقكم ان شاء الله، ان شاء الله سنة خير عليكم وعلى عوائلكم. انتم محترمين، احنا مو بس نريد وبراس السنة شعالات ونخبص الشارع وماكو فايده، احنا نريد نفيد نفسنا ونفيد المجتمع بنفس الوقت. السنة الجاية اخوتي، اني مذكر وليس ناصح، اريد اذكركم، اخوكم انا صغير، انتبهوا على نفسكم اخوتي، سووا لكم مشروع بسيط، حبوا المشروع، ميزوا المشروع بهاي السنة. هاي السنة اقول خلينا نفكر، خلينا نفتح لي مشروع، شلون راح انجح، شلون راح افيد عائلتي، شلون راح افيد اهلي. لازم نقدم في شيء لنفسنا وللمجتمع، والله يرزقكم وان شاء الله سنة خير ومحبه ورزق لكم ولعوائلكم وان شاء.